موقف طريف لسيدة رادت إنه تحجز مكان لحتى يجي زوجها ويصف سيارته بالموقف. حجزت المكان بجية شخص قبل ما يوصل زوجها، قامت ما سمحت له إنه يصف سيارته، ضلت واقفة بالمكان. قام هذا الزلمة خلى سيارته هيك واقفة بنص الشارع ونزل من السيارة وراح، على أساس إنه إذا ما بدك تخليني صف، إيه ماشي، رح أترك لك، رح أترك السيارة هيك معرقلة السير وما رح اسمح لزوجك يصف وأنا ما رح صف. قامت لحقته السيدة لحتى على أساس تحكي معه وتقول له إنه خلص يعني، أو تلاقي حل. قام هو الرجل كان مفعل الصف التلقائي لسيارته، ورجعت السيارة وصفت بمحلها وراحت على السيدة. الحقيقة فكرة حلوة ببلادنا، لأنه خاصة بسوريا آخ كتير منعاني من هذا الموضوع. حلوة الفكرة، عجبتني، لازم نطبقها.